الله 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 بكلماته العالية الفاضلة لكي نعيش الحياة على ضوء هذه الكلمات العالية ونكون علماء كاملين جيدا بكل ناحية من نواحي الحياة. فليسعد مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. रईसा मसऊल मदरसत दावतिल हक अल हाफिज मोहम्मद साजिद अल इशाअती व असातिज़त हाज़िह दार अल इल्मिया व अस्दिक़ा व ज़ुमला अल हाफिज साजिद इशाअती व ज़ुयूफ़ अल किराम وطلبة العز. أولا أشكر الله عز وجل وعلى كل واحد منا أن نشكر أولا الله تبارك وتعالى أنه أتاح لنا فرصة طيبة، أنه أتاح لنا بيئة عربية كأننا في بلدة عربية من الدول العربية منذ وقت طويل. نسمع تقريبا منذ ساعتين الخطب العربية، اللغة العربية، كأننا في بلدة عربية، فهذا من فضل الله علينا. وثانيا أشكر مسؤول هذه المدرسة الحافظ محمد ساجد الإشاعتي أنه دعاني للحضور في هذا البرنامج في هذا الحفل الذي ساهم فيها تقريبا 8 طلاب وألقوا بين أيدينا خطبة عربية بلهجة عربية وبحماسة زائدة. كلهم مبروكون. كل خطيب من هؤلاء الخطباء إنهم ألقوا خطبتهم كخطيب بارئ مصباح، خطبة طيبة بلهجة عربية. إني فرحت جدا بخطبتهم ولهجتهم، وأقدم أطيب التهاني وعطر التبريكات إلى الأساتذة الذين جاهدوا وسعوا لإعداد هؤلاء الخطباء في هذه المسابقة الخطابية العربية. بعد هذه الكلمات التمهيدية أريد أن أسمعكم أضحوكة لطيفة. قبل سنوات عديدة
في الأيام الماضية أراد سكان البرتغال في عاصمة البرتغال لزبنة أن ينتخبوا 7 عجائب عالمية، مثلا إهرام مصر، ديوار چین، إيفل تاور، التاج محل، هكذا. وإنهم دعوا أهل العالم كلهم للمشاركة في هذا التصويت، في هذا الانتخاب، أن ينتخبوا 7 عجائب عالمية. فشارك في هذا الانتخاب عدد كبير من أهل العالم، وانتخبوا 7 عجائب عالمية، ووضعوا على المكانة الأولى من العجائب، من هذه العجائب وضعوا على المكانة الأولى التاج محل. هي أعجوبة كبيرة، ولكني أرى أعجوبة سامية، وهذه الأعجوبة أكبر من أعجوبة التاج محل، وهذه الأعجوبة التي أكبر من أعجوبة التاج محل إني أرى، وأنتم أيضا بعد قليل سترون، إني أرى هذه الأعجوبة في كل بلد من بلاد العالم. أين توجد هذه الأعجوبة؟ هذه الأعجوبة توجد في كل مدرسة دينية عربية. كيف توجد هذه الأعجوبة التي أكبر من أعجوبة التاج محل؟ في المدارس الدينية العربية الطلاب يدرسون ويتعلمون ويقرؤون من 5 سنوات إلى 10 سنوات، وفي هذه المدة الطويلة إنهم يدرسون ويقرؤون الكتب العربية الكثيرة لا تعد ولا تحصى، ويقرؤون السطور العربية كثيرة جدا في هذه المدة الطويلة. إنهم يقرؤون ويحفظون ويسمعون ترجمة العبارة العربية. على الرغم من ذلك إنهم تقريبا يقرؤون ويدرسون في هذه المدة الطويلة أكثر من 10,000 سفر. على الرغم من ذلك إن هؤلاء الطلاب الذين قضوا مدة طويلة، قضوا 5 سنوات 10 سنوات ودرسوا وقرأوا كتبا عربية كثيرة جدا لا تعد ولا تحصى، إنهم يعجزون أن يعبروا بما في قلوبهم باللغة العربية. إنهم لا يستطيعون أن يتكلموا عدة دقائق، إنهم لا يستطيعون أن يقرأوا أي عبارة عربية بسهولة. مرة هل فهمتم هذه الأوزوكا؟ هذه الأوزوكا أي طالب واحد يقضي 10 سنوات ويقرأ كتبا عربية كثيرة، ولكنه عاجز من أن يتكلم باللغة العربية أو أن يكتب عدة سطور ارتجالا. مرة ذهبت إلى جرات إلى مدرسة عربية شهيرة جدا لا أذكر اسمها في النادي العربي. قد خطب في ذلك النادي أيضا كما خطب هؤلاء الخطباء خطبا عربية جيدة بحماقة زائدة، ولكن قبل الحضور في النادي العربي كنت أتجول مع طلاب المدرسة، مع طلاب الفصل السابع. سألت طالبا من الطلاب في أي فصل تقرأ، في أي فصل تتعلم؟ سألت باللغة العربية وأجاب حفظت. سمعتم العجوبة التي أكبر من التاج محل؟ نعم، هذا
هذا أسف لنا نحن نقضي مدة طويلة في مدرسة عربية دينية بين كتب عربية كثيرة بين صفحات عربية طويلة نحن نقرأ العبارات ونحن نسمع الترجمة ولكن لا نستطيع أن نجيب لسؤال عربي بلغة عربية. الطلاب لماذا يعجزون من التكلم باللغة العربية؟ لأنهم يعجزون أن يعبروا بما في قلوبهم وبما في ضمائرهم لأنهم لا يتمرنون لذلك. ها هنا أي بسبب اللغة العربية 4 أمور: القراءة والكتابة والمحادثة والخطاب. ها هنا 4 أمور. طلاب المدارس الدينية إنهم يتعلمون القراءة العربية، لذلك إنهم يستطيعون أن يقرأوا الكتب العربية بسهولة ويترجموها، لأنهم يتعلمون القراءة العربية فقط، وإنهم لا يتعلمون الكتابة باللغة العربية، لذلك إنهم لا يستطيعون أن يكتبوا مقالة وجيزة، أن يكتبوا صفحة واحدة باللغة العربية ارتجالا، لا إنهم لا يتمرنون للكتابة. وكذلك إنهم افهموا أنتم واستمعوا أنتم إني أخاطبكم، إنكم لا تحاولون ولا تسعون. طلاب المدارس الدينية إنهم لا يحاولون ولا يسعون أن يتكلموا باللغة العربية، لذلك لا يستطيعون أن يتكلموا، ولذلك لا يستطيعون أن يتحدثوا. وكيف تتعلمون الخطابة باللغة العربية؟ عندما تتكلمون باللغة العربية كثيرا جدا في الفصل وخارج الفصل مع الأصدقاء وغير الأصدقاء، حتى مع أنفسكم. أنتم تمرون بالشوارع على الدراجات وتستطيعون أن تتكلموا بأنفسكم. رجل واحد، تلميذ واحد، شخص واحد يستطيع أن يتكلم بنفسه. قبل سنوات عديدة كان من الممكن لو تكلم رجل على الشارع وحيدا فيظن بعض الناس مجنونا، ولكن في هذا الزمن بعد إيجاد الجوال أنتم ترون كثيرا من الناس يسيرون ويتكلمون بأنفسهم، والآن لا يظنكم أحد مجنونا. أي تكلموا في الفصل وغير الفصل، خارج الفصل، في المدرسة وخارج المدرسة، في البيت وخارج البيت، على الشوارع، في الأسواق، في كل مكان. مرة واحدة سألت طالبا من طلاب معهد ملة الذي كان يتعلم في الفصل الخامس، كم تتكلم باللغة العربية كل يوم ومعنا؟ كم تتكلم باللغة العربية كل يوم ومعنا؟ तुम रोजाना अरबी में कितनी देर बात करते हो और किसके साथ? فأجاب ذلك الطالب إني أتكلم باللغة العربية كل حين وآن حتى مع الجرسون. هل فهمتم؟ هل أنتم فهمتم؟ طلاب المدرسة إني أتكلم باللغة العربية كل حين وآن حتى مع الجرسون. كنت أستاذا لهم ولكن ما فهمت معنى الجرسون، فسألته باللغة العربية ما معنى الجرسون؟ فقال ويتر أي خادم الفندق. نقول له بلغة الأم بچا. إنه أنا معنى الجرسون ويتر، فإنه استخدم كلمة إنجليزية حسب القواعد العربية. ما قال ويتر، قال ويتر، إنه راعى القواعد العربية. وكيف يستطيع طالب أن يتكلم مع خدام الفندق أيضا باللغة العربية وهو يعرف اللغة العربية والخدام والخادم لا يعرف؟ كيف يتكلم؟ هل يجيب أحد منكم؟ كيف يمكن لطالب أن يتكلم مع خادم الفندق؟ سهل جدا.
هناك لغة عالمية تفهم في كل منطقة من مناطق العالم، هي لغة الإشارة. إنه يقول للخالد: أيها الخالد أنت للشاعر. إنه يقول بالعربية ويشير، فالخالد يفهم، ولكنه تكلم باللغة العربية. والآن ذلك التالي، لا الآن، بل لما تخرج من معهد ملة وذهب إلى ديوان وجاء في عطلة عيد الأضحى بعد شهرين، إنه أعطاني بعض المقالات، مقالتين باللغة الأردية، مقالة واحدة باللغة الإنجليزية، ومقالتين باللغة العربية. ماذا فهمت؟ إنه تعلم اللغة الإنجليزية أيضا. إنه كتب بنفسه، موجودة عندي مقالاته، مقالتين باللغة الأردية، مقالة باللغة العربية، ومقالة باللغة الإنجليزية. معنى ذلك أنه تعلم اللغة الإنجليزية. ومعنى ذلك هناك أسلوب واحد لتعلم أي لغة أجنبية. هناك أسلوب واحد لتعلم أي لغة أجنبية. من تعلم أي لغة أجنبية بالأسلوب الصحيح، من تعلم أي لغة أجنبية بالأسلوب الصحيح بالطريقة الصحيحة فيسهل له أن يتعلم لغات عديدة. إني قد قرأت في المجلات والرسائل عن رئيس وزراء الهند السابق الفقير نرسيما راو، كان يتعلم أكثر من 10 لغات. فكنت أتحير لما قرأت في الرسائل والمجلات أن رئيس وزراء الهند نرسيما راو كان يتعلم أكثر من 10 لغات. ولكن لما جعلت أدرس الطلاب ولما جعلت أتكلم مع الطلاب بالعربية ففهمت سرا. من تعلم أي لغة أجنبية بالأسلوب الصحيح بالطريقة الصحيحة يستطيع أن يتعلم أي لغات عديدة، كما هذا الطالب الذي تعلم اللغة العربية بالأسلوب الصحيح، بعد ذلك إنه تعلم اللغة الإنجليزية بنفسه، وبعد ذلك كان يتكلم باللغة العربية. فقال لي أثناء الكلام: إني أريد أن أتعلم اللغة الفرنسية. وهو يتعلم باللغة لأنه عرف سر تعلم أي لغة أجنبية. ولما كان يتعلم في الفصل السادس أو في الفصل السابع فقال لي ذات يوم: في هذه الأيام إني أسعى وأحاول أن أتعلم اللغة المراثية. أيها الطلاب، هناك سر واحد، هناك أسلوب واحد لتعلم أي لغة عربية. ها هنا 4 أمور: القراءة والكتابة والمحادثة والخطابة. إن أردتم أن تتعلموا هذه الأمور كلها، إن أردتم أن تتقنوا اللغة العربية قراءة وكتابة ومحادثة وخطابة، فعليكم أن تتدربوا وتتمرنوا. عليكم أن تحاولوا وتسعوا لتعلم هذه اللغة، بأن تتعلم هذه اللغة قراءة وكتابة ومحادثة وخطابة. وإن اللغة العربية سهلة جدا. نحن نتكلم باللغة الأردية. في اللغة الأردية كلمات كثيرة عربية. اللغة العربية سهلة جدا. نحن نتعلم نحن نقرأ كتب عربية كثيرة، نحن نقرأ عبارات عربية كثيرة. قد تمر بأعيننا كلمات عربية كثيرة. بعد سعي قليل، بعد محاولة قليلة تستطيعون أن تتعلموا هذه اللغة قراءة وكتابة ومحادثة وخطابة. وأخيرا أكتفي بهذه الكلمات، وأدعو الله عز وجل أن يوفقنا
وإياكم لما يحب ويرضى وآخر دعوانا الحمد لله.